يا مفيد يا غفور يا ودود، أغنني بحلالك عن حرامك، وبطاعتك عن معصيتك، وبفضلك عن من سواك، برحمتك يا أرحم الراحمين. يا مفيد يا غفور يا ودود، أغنني بحلالك عن حرامك، وبطاعتك عن معصيتك، وبفضلك عن من سواك، برحمتك يا أرحم الراحمين. يا مفيد يا غفور يا ودود، أغنني بحلالك عن حرامك، وبطاعتك عن معصيتك، وبفضلك عن من سواك، برحمتك يا أرحم الراحمين. يا مفيد يا غفور يا ودود، أغنني بحلالك عن حرامك، وبطاعتك عن معصيتك، وبفضلك عن من سواك، برحمتك يا أرحم الراحمين. يا مفيد يا غفور يا ودود، أغنني بحلالك عن حرامك، وبطاعتك عن معصيتك، وبفضلك عن من سواك، برحمتك يا أرحم الراحمين. يا مفيد يا غفور يا ودود، أغنني بحلالك عن حرامك، وبطاعتك عن معصيتك، وبفضلك عن من سواك، برحمتك يا أرحم الراحمين. يا مفيد يا غفور يا ودود، أغنني بحلالك عن حرامك، وبطاعتك عن معصيتك، وبفضلك عن من سواك، برحمتك يا أرحم الراحمين. يا مفيد يا غفور يا ودود، أغنني بحلالك عن حرامك، وبطاعتك عن معصيتك، وبفضلك عن من سواك، برحمتك يا أرحم الراحمين. يا مفيد يا غفور يا ودود، أغنني بحلالك عن حرامك، وبطاعتك عن معصيتك، وبفضلك عن من سواك، برحمتك يا أرحم الراحمين. يا مفيد يا غفور يا ودود،
أغنني بحلالك عن حرامك وبطاعتك عن معصيتك وبفضلك عن من سواك برحمتك يا أرحم الراحمين. يا مفيد يا غفور يا ودود أغنني بحلالك عن حرامك وبطاعتك عن معصيتك وبفضلك عن من سواك برحمتك يا أرحم الراحمين. يا مفيد يا غفور يا ودود أغنني بحلالك عن حرامك وبطاعتك عن معصيتك وبفضلك عن من سواك برحمتك يا أرحم الراحمين. يا مفيد يا غفور يا ودود أغنني بحلالك عن حرامك وبطاعتك عن معصيتك وبفضلك عن من سواك برحمتك يا أرحم الراحمين. يا مفيد يا غفور يا ودود أغنني بحلالك عن حرامك وبطاعتك عن معصيتك وبفضلك عن من سواك برحمتك يا أرحم الراحمين. يا مفيد يا غفور يا ودود أغنني بحلالك عن حرامك وبطاعتك عن معصيتك وبفضلك عن من سواك برحمتك يا أرحم الراحمين.